بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهذا الفيديو محاضرة خاصة لطلاب معهد آفاق للبناء العقدي، وستكون بإذن الله عز وجل عن الديانة الهندوسية. سنتعرف فيها على كتبها المقدسة وأهم تعاليمها وعقائدها وعبادتها. هو الجميع، هو الحقيقة والضمير، هو اللانهائية أو الأزلية، هو المبدأ الأول، وهو الآلهة جميعها، ففي البدء كان برهما. في البداية لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وكالعادة فهرس مواضيع الفيديو والوثائق والمراجع كلها في وصف الفيديو. أهم المراجع التي تم استخدامها في تحضير هذه المحاضرة هي كتاب الدكتور عبد الله سمك بعنوان المنهجية في دراسة الأديان الوضعية، وكتاب الدكتور محمد خليفة حسن تاريخ الأديان دراسة وصفية مقارنة، وكتاب الدكتور هوستن سميث أديان العالم دراسة روحية تحليلية، وكذلك صفحة الهندوسية على موقع الموسوعة البريطانية. أهمية دراسة أديان الهند وتحديدا الهندوسية. أديان الهند من أقدم الأديان التي ظهرت على وجه الأرض، والديانة الهندوسية هي أقدمها على الإطلاق. وكردود فعل معارضة للهندوسية أو كحركات إصلاح دينية للهندوسية ظهرت البوذية والجينية. هذه الديانات لم تبقى فقط في الهند، وإنما خرجت خارج إطار شبه القارة الهندية لتكون لنا أسرة دينية في الصين واليابان. فأديان الصين مثل الطاوية والكونفوشيوسية، وأديان اليابان مثل الشنتوية ديانات متأثرة جدا بالأديان الهندية، خصوصا البوذية. فبالرغم من أن البوذية الصينية أو البوذية اليابانية يمكن اعتبارهما كديانات بوذية مستقلة، إلا أن البوذية الهندية هي الأصل، ويتم إضافة الصينية أو اليابانية تفريقا لها عن الأصل الذي تطورت عنه. وبما أن البوذية الهندية منشقة عن الهندوسية، فهذا يعني أن الديانة الهندوسية من أهم الأديان التي يجب علينا دراستها، لأنها مفتاح لباقي أديان الهند التي انشقت عنها، وباقي أديان الهند أثرت بالتبعية على أديان الصين واليابان. تعريف الهندوسية. الهندوسية من أديان العالم الكبرى، نشأت في شبه القارة الهندية، وأتباع هذه الديانة يطلق عليهم الهندوس. والهندوسية كبرى أديان الهند، يؤمن بها أكثر من مليار نسمة حول العالم، أكثر من 90% منهم في شبه القارة الهندية. وفي الهند حوالي 82% من السكان من الهندوس، وحوالي 11% من السكان مسلمين. إذا كانت حضارة وادي السند التي ترجع للألفية الثالثة والثانية قبل الميلاد هي المصدر الأول لتقاليد الديانة الهندوسية كما يعتقد بعض العلماء، فإن الهندوسية حسب التصنيف التاريخي للأديان هي أقدم ديانة حية على وجه الأرض. اسم الهندوسية يستخدم للإشارة للأفكار والممارسات الدينية التي نشأت في شبه القارة الهندية، ولكن هذا الاسم ليس من وضع الهنود أنفسهم. بعض الهنود يرفضون اسم الهندوسية ويفضلون اسم الدين الفيدي أو ديانة الفيدا للإشارة إلى النصوص الدينية القديمة المعروفة باسم فيداس. والاسم فيدا أو فيداس مسمى غربي، والنطق الشرقي الأصح هو ويدا، وبالتالي نجد من يطلق على الهندوسية اسم الويدية أو الفيدية، أي ديانة أصفار الويدات أو الفيدات، لأن الويدا أو الفيدا كما سنعرف ليس كتابا واحدا، وإنما مجموعة من الكتب المقدسة. هناك آخرون يطلقون على دينهم اسم سنتانا دهارما، والذي يعني القانون الأبدي، في إشارة لعقيدة تناسخ الأرواح المعروفة في الهندوسية. ومن أسماء الهندوسية الديانة أو الطريقة الآرية آريا دهارما، والآرية نسبة للجنس الآري أو الشعوب الآرية التي هاجرت إلى شبه القارة الهندية في الألف الثاني قبل الميلاد.
وكل أديان الهند على مختلف عصورها حاولت ربط نفسها بالطريقة الآرية للحياة في نظرتها إلى الكون والمخلوقات، على الرغم من أن هذه الأديان تختلف فيما بينها، ويعتبر بعضها مثل البوذية والجينية من الأديان المعارضة للهندوسية والمنشقة عليها. يعني المقصود ان كل اديان الهند بتعتبر ان الديانة الصحيحة او الطريقة الصحيحة هي الديانة او الطريقة الآرية. واحيانا يطلق على الهندوسية اسم البراهمية او البراهمية نسبة لإله الهندوس الأعظم براهما. وقد ذكر بعض العلماء عدم وجود تعريف إيجابي للهندوسية، وذلك لعدم وجود عقيدة رئيسية في الهندوسية يجب على كل هندوسي الإيمان به. الزعيم الهندي المشهور غاندي يقول: من حظ الديانة الهندوسية أنها ليست لها عقيدة رئيسية، فإذا سئلت عنها فأقول إن عقيدتها هي عدم التعصب والبحث عن الحق بطرق حسنة، وأما الاعتقاد بوجود خالق وعدمه فكلاهما سواء، ولا يلزم لأي رجل من الرجال الهندوس أن يؤمن بالخالق، فهو هندوسي سواء آمن أم لم يؤمن. مما يعني حسب كلام غاندي أن الإيمان بالإله براهما لا يعتبر شرطا ليكون الإنسان هندوسيا. وهكذا تم إطلاق اسم الهندوسية على كل سكان شبه القارة الهندية الذين لا ينتمون إلى الإسلام أو المسيحية أو أي دين آخر محدود وواضح. وبهذا تم تعريف الهندوسية بشكل سلبي كالآتي: كل من يسكن الهند ويقدس البقرة ولا يدين بأحد الأديان الثلاثة اليهودية والمسيحية والإسلام فهو هندوسي أو هندوكي. والشرط الوحيد لبقاء الإنسان هندوسيا هو عدم الإعلان عن الخروج على الهندوسية صراحة. يعني طالما الإنسان الهندي لم يعلن أنه ليس هندوسيا ولم يعلن أنه ينتمي لأي دين آخر غير الهندوسية فهو كده زي ما بنقول باي ديفولت هو هندوسي. الهندوسية تجمع بين النظرية والتطبيق، فاهتمت اهتماما أساسيا بوضع الأسس العملية لعلاج مشاكل الإنسان الوجودية من وجهة نظر الهندوسية، وتحقيق خلاص الإنسان من دائرة التناسخ وخلق إنسان جديد متحرر من قيود المادة. الجانب العملي يمثل جوهر فلسفة الهندوسية، بينما يمثل الجانب النظري هيكل هذه الفلسفة الدينية. يمكن تقسيم الديانة الهندوسية إلى 3 أقسام رئيسية هي قواعد التدين في الهندوسية. رقم 1 الفلسفة أو العقيدة والإيمان بيسموها تاتوا. رقم 2 التنفيذ أو الطقوس والعبادات بيسموها سوسيلا. ورقم 3 الاحتفالات والأعياد بيسموها أوباكارا. خصائص وسمات الهندوسية: أولا التناقض. أبرز سمة في الهندوسية هي التناقض، فتجد في كثير من العقائد الهندوسية الشيء وعكسه، مثل فكرة وحدانية الإله ثم تعدد الآلهة، وفكرة الإله الشخصي ثم الاعتقاد بوحدة الوجود، وفكرة الكون الأبدي والأزلي ثم أسطورة الخلق وبداية العالم. وسوف نفصل في هذه التناقضات فيما بعد. على كل حال التناقض والاختلاف من سمات الأديان الباطلة بشكل عام، وأغلب هذه التناقضات دليل على أن الهندوسية عرفت الحق، ولكن الحق اختلط بالباطل والتوحيد انحرف للوثنية. ثانيا التفكير الدائري. التفكير الهندوسي بشكل عام دائري وليس خطي مستقيم، فالدائرة ليس لها نقطة بداية أو نهاية محددة، وتدل أيضا على الاستمرارية والتكرار. وهذا التفكير الدائري نتيجة لبعض العقائد الهندوسية مثل أزلية الكون وتناسخ الأرواح وغيرهما. ثالثا عدم الاهتمام بالعقيدة. الهندوسية لا تهتم كثيرا بتعليم العقائد بقدر ما تهتم بالعمل والتطبيق، وتقوم بالتركيز على كيفية تحقيق التوائم بين الإنسان والكون. والهندوسية تميل إلى التفكير الفلسفي التأملي، وتحاول أن تتجاوز النفس المحدودة من خلال الاتحاد في روح العالم أو النفس العالمية. والهندوسية تهتم كثيرا بالروح والنفس أكثر من الجسد والأمور المادية، لأنها تعلم أن الوجود مجرد وهم أو خداع، فالحياة التي نعيشها
وهمية وليست حقيقية، والهدف العملي للهندوسية هو الخروج بالإنسان من عالم الوهم والخداع إلى عالم الحقيقة والنور. رابعا، الهندوسية ديانة غير مركزية. نستطيع أن نقول إن الهندوسية ليست ديانة مركزية، بمعنى عدم وجود مرجعية تجمع حولها المؤمنين بها، فهي ليست فكرا لمؤسس واحد يكون قاعدة مشتركة لمن يشتغلون بتفسيره والدعوة له، بل إن الهندوسية بمثابة خيط مستمر التطور يربط الماضي بالحاضر في تيار لا ينقطع. خامسا، الهندوسية ديانة إثنية عرقية. من خصائص الهندوسية أنها ديانة إثنية عرقية، فالهندوسية عبارة عن ديانة لوحدة ثقافية وجماعة دينية معينة، وهم سكان شبه القارة الهندية، ولذلك لا تحاول الهندوسية جذب غيرها إلى ديانتها، وهذا بخلاف البوذية المنشقة عن الهندوسية، فالبوذية تهتم بالانتشار خارج إطار المجموعة الثقافية التي نشأت فيها. سادسا، لا توجد قواعد صارمة. يجب التنبيه على أنه لا توجد قواعد صارمة في الهندوسية، بمعنى أن الديانة الهندوسية في الأصل قطعا ولا شك ديانة إثنية عرقية. ولكن ماذا لو حاول بعض الهندوس إقناع غيرهم باعتناق الهندوسية؟ وماذا لو ظهرت فرقة هندوسية تدعي أن الهندوسية ديانة عالمية؟ لن يكون فعلهم مجرما وفق الهندوسية، فالهندوسية لا تتعامل بصرامة مع أي شيء، حتى لو افترضنا أنها مخالفة لأصول الهندوسية. سابعا، التأثر بالأديان الأخرى. من خصائص الهندوسية كذلك أنها مثلها مثل باقي الأديان الباطلة تتأثر بتعليم الأديان الأخرى، وقد تأثرت الهندوسية كثيرا بالإسلام منذ دخول المسلمين للهند. ومن هذا ادعاء الهندوس إن كتبهم المقدسة موحى بها من الله، وادعائهم إن كتبهم المقدسة معجزة في حد ذاتها لا يستطيع الإنسان أن يأتي بمثلها. وبعض الجماعات الهندوسية نادت مرة أخرى للرجوع للتوحيد والبعد عن الوثنية وعبادة آلهة كثيرة، وكذلك قامت بعض الجماعات الهندوسية بتحريم الصور والتماثيل، وهناك أمثلة أخرى كثيرة تبرهن على أن تأثير الإسلام على الهندوسية كبير جدا. بعض الملاحظات الهامة: أولا، تحدي الفيدا. يجب التنبيه على الآتي: بعض الأشخاص من غير المسلمين يريدون الطعن في وحي القرآن الكريم وفي التحدي القرآني لغير المسلمين، بيدعوا أن الفيدا أيضا معجزة، وأن المخلوق لا يستطيع أن يأتي بمثل الفيدا. وللرد نقول إن هذا من تأثير الإسلام على الهندوسية، ويجب على الهندوس أولا إثبات أصالة هذا الادعاء في الفيدا، وكما سنعلم بعد قليل الفيدا ليس لها أي مصداقية أو موثوقية على الإطلاق، فلا نعلم من الذي كتب الفيدا، ولا نعلم متى تم كتابة الفيدا، وبالتالي كيف نثق في أن الفيدا كتاب موحى به من الله ونحن لا نعرف كاتب الفيدا أصلا؟ ولا توجد للفيدا نسخة أصلية معتمدة يمكن الرجوع إليها، وهكذا لا يصح ادعاء الوحي إلا بعد إثبات مصداقية وموثوقية الكتاب نفسه. ثانيا، التشابه مع الإسلام. هناك أيضا شبهة التشابه بين الإسلام والزرادشتية، فالمقصود في النهاية أن الدراسة التاريخية لهذه الأديان ستوضح أن الإسلام هو الذي أثر على هذه الأديان وليس العكس، وأن الزرادشتية والهندوسية أخذتا من الإسلام وليس العكس. ثالثا، دراسة كل الأديان لمعرفة الحق. أسمع هذا الادعاء كثيرا من أشخاص لم يدرسوا الأديان أبدا. هل ينبغي علي أن أدرس كل الأديان الموجودة على وجه الأرض حتى أصل لدين الله الحق؟ وهناك إجابات كثيرة مختلفة لهذا السؤال، من ضمنها أن الله عز وجل أودع في الإنسان كل ما يحتاج لمعرفة الحق والوصول إليه، وبمجرد الاطلاع البسيط على الأديان الباطلة يستطيع الإنسان بمحض فطرته أن يدرك الكم الهائل من الباطل الموجود في هذه الأديان،
والهندوسية مثال صارخ على الأديان الباطلة التي يستطيع الإنسان إدراك بطلانها بمحض الفطرة. فإن الهندوسية مليئة بالأفكار الوثنية كما سنعرف بالتفصيل بعد قليل، ولا يمكن لمخلوق أن يعتنق دينا مثل الهندوسية إلا إذا اقتنع أن الإيمان الديني لا علاقة له بالعقل والفطرة. وهذه القناعة في حد ذاتها يمكن اعتبارها أكبر انتكاسة للفطرة، ولكنها الوسيلة الوحيدة التي من خلالها تحيا الأديان الباطلة في عقول وقلوب الناس. رابعا، الإعجاب بالهندوسية. بسبب الثقافة الغربية المادية يجد أي ملحد مادي صورا من الإعجاب في الديانة الهندوسية، والتي تهتم بالجوانب الإنسانية والجوانب الأخلاقية والبعد عن المادة والاتجاه الواضح نحو الزهد والتقشف والتخلص من سجن ملذات وشهوات الدنيا. ودائما ما نجد في الديانات الباطلة الانحراف نحو جهة ما بنوع من الإسراف والمبالغة والتطرف، ولا نجد أبدا الوسطية التي نجدها في الإسلام العظيم من الاهتمام بالروح والجسد معا. الكتب المقدسة الهندوسية. الهندوسية في بدايتها لم يكن لها كتب مقدسة، وهذا مشابه للمسيحية وعلى عكس الإسلام واليهودية، فإن القرآن الكريم هو الكتاب المقدس الإسلامي من البداية، والتوراة هي الكتاب المقدس اليهودي من البداية. أما الكتب المقدسة المسيحية فتم تدوينها حسب ادعاء المسيحيين بعد رفع المسيح عليه السلام للسماء، وتدعي المسيحية أن دعوتها من البداية كانت شفهية، ثم جاء الوقت وتم تدوين كتبها المقدسة حسب حاجة المسيحيين، وهذا هو نفس ادعاء الهندوس، إلا أن ظروف تدوين كتبهم المقدسة أكثر غموضا. أقسام الكتب المقدسة الهندوسية. استمرت مدة تصنيف الكتب المقدسة الهندوسية لأكثر من 1000 عام، ويتراوح الأدب الفيدي من ريج فيدا حوالي 1500 قبل الميلاد إلى الأوبنشاد حوالي من 600 ل1000 قبل الميلاد. هذا الأدب عبارة عن الوثائق الأساسية للديانة الهندية قبل البوذية والنصوص المبكرة للهندوسية الكلاسيكية، وأهم النصوص هي المجموعات الأربعة بيسموها سامهيتاز المعروفة باسم فيدا أو فيداز. يمكن تقسيم الأدب الهندوسي إلى 4 أقسام. رقم 1 الويدات أو الفيدات أو الفيدا. رقم 2 كتب المتكلمين الهندوس، كتب الأبنشاد خلاصة فلسفة الفيدا. رقم 3 كتب الفقه الهندوسي اللي بيسموها كتب سمرتي، أكتر من 50 كتاب أشهرها قوانين مانو أو مانو سمرتي. رقم 4 كتب بوران اللي هي القصص والأساطير القديمة. ورقم 5 كتب الملاحم والحروب. الهندوس أنفسهم يقسمون الأدب الهندوسي إلى قسمين. القسم الأول سروتي أو شروتي، وهي عبارة عن كتب الفيدا، وكلمة شروتي أو سروتي معناها السماع أو التعليم التي انتقلت من جيل إلى جيل عبر السماع. والهندوس بيؤمنوا إن السماع في الأصل كان عبارة عن رؤية أو وحي من الإله أيا كان، وبالتالي القسم الأول هو كتب سروتي أو شروتي اللي معناها السماع، اللي هي عبارة عن كتب الفيدا. القسم الثاني كتب بيسموها سمرتي، وكلمة سمرتي تعني ما تم تذكره، وهي مجموعة التعليم التي أعيدت كتابتها عن طريق التذكر للتعليم الموروثة شفهيا. يبقى خلي بالك موضوع القسم الأول سروتي والقسم الثاني سمرتي، الهندوس بيقولوا إن ده التقليد الهندوسي، بس في جزء منه سروتي أصله السماع عن الله، وده بعض العلماء بيقولوا إن يمكن بالفعل إن الديانة الهندوسية القديمة كان أصلها النبوة والأنبياء والرسل والرسالات حسب تعاليم الإسلام والأديان السماوية. أما كتب سمرتي فده معناه التقليد الشفهي زي ما المسيحيين بيؤمنوا، وتم تدوينه في وقت ما،
التعليم اللي شيوخ الهندوس بيعلموها من جيل لجيل شفاهة في وقت من الأوقات تم تدوينه في كتب. يبقى أقدس الكتب المقدسة الهندوسية هي كتب السروتي، وكتب السمرتي تعتبر شرح للسروتي. خلوا بالكم أنا شخصيا تعبت على بال ما قدرت أفهم هيكلة الكتب المقدسة الهندوسية. يبقى بالتالي قلنا إن القسم الأول من الكتب المقدسة الهندوسية اسمها السروتي. سروتي معناها السماع، وهم بيعتقدوا إن السماع أصله من الله، وكتب السروتي هي مجموعة كتب الفيدا. إيه بقى الفيدا أو الفيداس؟ الفيدا أهم وأقدس ما في الأدب الهندوسي. حسب النطق الغربي بيتقال فيدا أو فيداس أو الفيدات، وحسب النطق الشرقي الأصح بيتقال الويدا أو الويدات بالجمع يعني. والفيدا أو الويدا ليس كتابا واحدا وإنما مجموعة كتب، وكلمة فيدا أو ويدا تعني العلم أو المعرفة المقدسة، في إشارة للأصل الغنوصي للهندوسية. يعتقد الهندوس أن الغرض من هذه الكتب هو تمكين الإنسان من التخلص من جهله بالإله والحصول على الكمال والحرية والخلود من خلال معرفة الإله، وبذلك يصبح الإنسان واحدا مع الإله. يدعي الهندوس أن كتب الويدا أو الفيدا كانت تنقل عن طريق السماع إلى زمن معين، ثم أحالوا الروايات الشفهية إلى كتب دينية تم تدوينها باللغة السنسكريتية. طبعا ليس للفيدا مؤلف معروف، فهو غالبا عبارة عن مجموعة من الأجزاء المنتشرة من أفكار النساك في القرون القديمة. ويعتقد الهندوس أن الفيدا عبارة عن رؤية مباشرة وأنها ليست من صنع البشر. طبعا احنا قلنا ان غالبا ده ممكن يكون تأثر بالإسلام، او ممكن يكون اصل الديانة الهندوسية انها بالفعل موحى بها من الله، وهم حافظوا هذا التقليد او الفهم او المعنى يعني. لكن فكرة ان الفيدا معجزة ولا يستطيع الانسان ان يأتي بمثله والكلام ده كله، ده قطعا تأثر بالإسلام. الفيدا عند الهندوس عبارة عن مخزن الحكمة الهندية، فهي الحقائق التي كشفها الإله للمعلمين العظام. المعلمين دول بيسموهم راشي. كلمة راشي تعني الرائي، والرائي يسمع الحقيقة أو يراها، ولذلك فالفيدا هي الحقائق المسموعة. عشان كده بيسموها إيه؟ سروتي، الحقائق المسموعة، التقليد اللي أصله السماع. وتعتبر الفيدا هي الخبرة الروحية للراشي أو الرائي، وهو مجرد وسيط لنقل تلك الحكمة للناس. خلي بالك إن فكرة الرائي موجودة عند اليهود في اليهودية، في الكتب المقدسة اليهودية في العهد القديم، وبالتالي ده ممكن يؤيد أيضا فكرة إن أصل الهندوسية كانت النبوة والأنبياء والرسل والرسالات حسب مفهوم الأديان السماوية. يبقى اختصارا القسم الأول من الأدب الهندوسي هو سروتي. هذا القسم عبارة عن دستور الهندوسية ويشمل عدة أصول. الأصل الأول اسمه ويدا سمهيتا أو فيدا سمهيتا، يعني مجموعة الويدات أو الفيدات. والفيدا بينقسم لأربعة أقسام: ريج فيدا حكمة الآيات، وده أقدم جزء في الفيدا. والريج فيدا عبارة عن مجموعة المدائح والصلوات، وبتنقسم ل21 قسم. بعد كده الياجور فيدا حكمة الصيغ القربانية، خاص بالأناشيد التي تصحب القرابين التي يقدمها الكهنة للآلهة، وده 109 قسم. بعد كده السام فيدا حكمة الأناشيد، خاص بالإنشاد أثناء الشعائر التعبدية والمناسبات الدينية، وده 1000 قسم. وبعدين الأتارفا فيدا كتاب التعويذ والتمائم ومقالات السحر التي تدفع المصائب، وده 50 قسم. يبقى الفيدا 4 أقسام، وكل قسم متقسم أقسام داخلية، يبقى الفيدا كلها على بعض 1180 قسم. يبقى تاني علشان الدنيا تكون ملمومة، القسم الأول من كتب الأدب الهندوسي اسمه سروتي. السروتي يعني السماع.
الأصل الأول في السروتي هو الويدا سمهيتا أو كتب الفيدا. وكتب الفيدا 4 أقسام: ريج فيدا، وياجور فيدا، وسام فيدا، وأتارفا فيدا. هل السروتي هي الفيدا بس؟ لا، الفيدا أهم حاجة وأقدس حاجة وأقدم حاجة في كتب الأدب الهندوسي أو الكتب المقدسة الهندوسية. وبالتالي الأصل الأول من السروتي هو الويدا سمهيتا أو مجموعة الويدات أو الفيدات. والويدات دي ظهرت ما بين 2500 ل 1200 قبل الميلاد، وقلنا ما نعرفش مين اللي كتب الويدات دي. الأصل الثاني من السروتي اسمه براهمانا، وتعريبها البراهمانات، وهي شروح وتفسيرات الفيدا. الأصل الثالث من السروتي اسمه أرانياكا، وتعريبها الأرانياكات، وهي إرشادات ملحقة بالبراهمانات. الأصل الرابع من السروتي اسمه أوبانيشاد، وتعريبها الأوبانشادات، معناها الجلوس عند الشيخ لتلقي العلم، وهي أسفار تفسيرية للفيدات تشمل الحكم والمعارف التي تتعلق بالكون والإنسان والأمور الباطنية، وتعتبر خلاصة الفيدا ومن أهم الكتب الهندوسية. يبقى اختصارا كده القسم الأول من كتب الأدب الهندوسي اسمها السروتي، بتبدأ بالفيدات وبتنتهي بالأوبنشادات. وزي ما قلنا أهم وأقدم ما في الأدب الهندوسي هي الفيدات، والفيدات متقسمة ل4 أقسام. ندخل بقى على القسم الثاني من الأدب الهندوسي اللي اسمه سمرتي، وهي مجموعة التعاليم التي أعيدت كتابتها عن طريق التذكر للتعاليم الموروثة شفهيا، وهي كتب الأحكام المتعلقة بالطبقات الاجتماعية والمعاملات والأخلاق وغيرها. وهي عند الهندوس قوانين مقدسة تحدد سلوك الأفراد والمجتمع وتحدد المباحات والمحظورات. أهم وأشهر الكتب دي كتاب اسمه كتاب مانو سمرتي، ثم كتاب اسمه ياجنا فالكيا سمرتي. يعترف الهندوس انه لا يمكن تطبيق قوانين مانو في عصرنا الحالي، وانما يمكن اتباع روحها، فتقدم المجتمع يجعل بعض القوانين غير صالحة. طبعا دي من علامات الدين الباطل، او على الاقل من علامات ان هذا الدين منسوخ وباقرارهم هم. لو كانت الهندوسية دين الله الحق كان مفروض يبقى دين صالح لكل زمان ومكان، أو زي ما العلماء بيحبوا يقولوا دين ينصلح به كل زمان ومكان. وقوانين مانو من أقوى المراجع للأحكام الهندوسية، ويعتقد الهندوس إن موحى به من الله، أو إن الكتاب يدعي ده يعني. وهو عبارة عن 12 كتاب يفصل العقائد الهندوسية وعبادتها ومعاملتها ونظامها الاجتماعي. بخصوص قوانين مانو أو مانو سمرتي تضاربت الأقوال حول مانو نفسه. مين مانو ده اللي منسوب له القوانين؟ فمنهم من يقول هو أول إنسان وجد على الأرض بعد الطوفان، وبعضهم يرى إن مانو هو الراهب الأكبر الذي يقبل القرابين، ويحددون زمنه ما بين 1600 قبل الميلاد. وهكذا لا نعرف من الكاتب ولا متى كتب كعادة الكتب المقدسة الهندوسية. والبعض يرجع الكتاب للقرن السادس قبل الميلاد، وقد قام الدكتور إحسان حقي بترجمة الكتاب تحت عنوان مانو سمرتي كتاب الهندوس المقدس. طبعا دي مغالطة ان انا اقول مانو سمرتي هو كتاب الهندوس المقدس، هو ضمن الادب الهندوسي ومن ضمن كتبهم المقدسة. الموضوع ده بالنسبة لي خد وقت عشان افهمه، لاني وجدت كتاب مش عارف مين الأوبنشاد كتاب الهندوس المقدس، كتاب مانو سمرتي كتاب الهندوس المقدس، كتاب الفيدا كتاب الهندوس المقدس، وبعدين وجدت ان في اكتر من فيدا، ياجور فيدا كتاب الهندوس المقدس، مش عارف مين راجا فيدا كتاب الهندوس لما تفهم هيكلة الكتب المقدسة الهندوسية تفهم ان دي مجموعة من الادب الهندوسي، وتبتدي تفهم انهي اقدس من انهي. ويبقى من الخطأ ان انا احدد واحد منهم واقول ان هو ده كتاب الهندوس المقدس، لان خلي بالك الهندوس عندهم فكرة ان هذا الوحي بيتجدد من خلال نوع من انواع
حلول الإله في الكهنة. فيبقى بالتالي الهندوس بيعتبروا ان كتاب مانو سمرتي كتاب من كتبهم المقدسة، لكن ما ينفعش نقول ان هو كتابهم الوحيد. من اشهر الكتب الهندوسية كتاب اسمه بهاجافاد جيتا. الكتاب ده عبارة عن حوار ما بين كريشنا وأرجون. مين كريشنا؟ كريشنا ده حاجة اسمها افاتار، هنتكلم عنه بأكثر تفصيل فيما بعد. يعني ايه افاتار؟ يعني حلول او تجسد للإله في شخص معين. فبالتالي بعض الناس بيقولوا الهندوسية بيعبدوا كريشنا. لا، كريشنا عندهم كان شخص عادي حل فيه الإله، فبالتالي بيعبد كريشنا كرمز من رموز الافاتار، او ان دي مرة من المرات اللي الإله نزل فيها وعاش على الارض كإنسان. المهم ان كتاب البهاجافاد جيتا عبارة عن حوار ما بين كريشنا وأرجون، وكريشنا شرح لأرجون أسس العقيدة الهندوسية. الهندوس بيقولوا ان الأوبنشاد اللي هو آخر حاجة في كتب السروتي، الأوبنشاد خلاصة الفيدا، والبهاجافاد جيتا خلاصة الأوبنشاد. يبقى بالتالي الهندوس بيعتبروا البهاجافاد جيتا خلاصة الهندوسية. الهندوس بيقولوا ان الأوبنشاد هي البقرة، والبهاجافاد جيتا هي اللبن، والعقلاء هم الذين يرتوون من ذلك اللبن. كده احنا خلصنا كلام عن الكتب المقدسة الهندوسية، لكن نعمل ملخص. الأدب الهندوسي ضخم وقديم جدا، والهندوس يقسمون كتبهم المقدسة إلى قسمين. القسم الأول سروتي أو شروتي، وهي التعليم التي تم سماعها، ويتكون من كتب الفيدا لغاية الأوبنشادات. القسم الثاني اسمه سمرتي، وهي التعليم التي تم تذكرها، ويتكون من كتب الفقه الهندوسي، وكتب القصص والأساطير القديمة، وكتب الملاحم والحروب. والفيدا أو الفيدات هي أهم وأقدس وأقدم ما في الأدب الهندوسي، وتنقسم إلى 4 أقسام. والأدب الهندوسي بشكل عام يفتقد المصداقية والموثوقية، فلا نعرف على وجه اليقين من الذي كتب هذه الأسفار المقدسة، ولا نعرف على وجه اليقين متى تم تدوين هذه الأسفار المقدسة، مع الإشكالات الكثيرة المتعلقة بنسخ ومخطوطات هذه الكتب المقدسة. ننتقل للكلام عن العقائد الهندوسية. من خلال اطلاعي على أهم العقائد الهندوسية نستطيع تقسيم هذه العقائد إلى 6 أركان رئيسية: الإله، الكون، الروح، الكارما، الإنسان، الخلاص. ونبدأ بالكلام عن الإله في الهندوسية. الهندوسية لها تصورات كثيرة مختلفة وأحيانا متناقضة عن الإله. فأحيانا نجد كلاما رائعا عن الإله موافق للتصور الإسلامي، وأحيانا نجد تصورات وثنية في غاية العجب. الهندوسية تصف الإله كثيرا بالنفي، فيقولون الإله ليس كذا وليس كذا، ويقولون لو جبت الكون طولا وعرضا تقول عن كل شيء يمكنك أن تراه وتدركه الإله ليس هذا وليس هذا، فالذي يبقى بعد ذلك يكون هو الإله. وهكذا يعتقدون أن الإله كائن مجرد مطلق لا محدود، ووجوده من رتبة تختلف جذريا عما يمكن لعقولنا أن تدركه. ويقول الهندوس أن كل شكل للإله ليس إلا رمزا يشير إلى شيء ما ورائي، وتلك الأشكال غير قادرة على الإشارة إلى الطبيعة الحقيقية للإله بتمامها وكمالها. عندما تسمع هذا الكلام عن الإله في الهندوسية تتذكر فورا قول الله عز وجل في سورة الشورى الآية رقم 11: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. طبعا مع الفارق ان هم في الغالب ما بيثبتوش، بينفوا بس. في الهندوسية هل الإله شخصي أم غير شخصي أو لا شخصي؟ طبعا في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن يعني إيه personal God أو الإله الشخصي. من ضمن التناقضات التي نجدها في الهندوسية فيما يخص مفهوم الإله خلافهم حول كون الإله هل هو إله شخصي أو غير شخصي. وهكذا نجد في الهندوسية الجمع ما بين المفهومين،
فالأصل عندهم هو إن الإله غير شخصي، ولكن في الوقت نفسه نجد أن الكتب المقدسة الهندوسية تتكلم عن الإله بما يوافق مفهوم الإله الشخصي أو البيرسونال جاد. لما نشوف الكتب المقدسة الهندوسية بنلاقي إن اسم الإله في الهندوسية هو براهمان أو براهما، من الجذر براها يعني الكبير. والهندوسية بتصف الإله بصفات رئيسية هي الوجود أو الحقيقة المطلقة، الوعي أو العلم المطلق، السعادة أو النعيم المطلق، بمعنى أن الإله فوق كل إمكانية إحباط بنحو مطلق. يبقى بالتالي بنلاقي في الهندوسية نصوص بتتكلم عن الله كأنه إله شخصي personal God، وأحيانا كثيرة بنجد نصوص أخرى تتكلم عن الإله كأنه غير شخصي non-personal God. وبالتالي النتيجة إن الفلاسفة الهنود مختلفين حول مفهوم الإله في الهندوسية. المفهوم الأول عندهم اسمه ساجونا براهمان، وهو الإله المتصف بالصفات البيرسونال جاد. والمفهوم الثاني باسم نيرجونا براهمان، الإله بلا صفات. الخلاف الفلسفي اللاهوتي ده أدى لوجود 3 مدارس هندوسية. المدرسة الأولى بيمثلها الفيلسوف الهندي آدي شانكارا، وده بيمثل فكرة الإله اللا شخصي. المدرسة الثانية بيمثلها الفيلسوف الهندي رامانوجا، وده بيأيد فكرة الإله الشخصي. والمدرسة الثالثة بيمثلها الفيلسوف الهندي راما كريشنا، واللي بيقول بإمكانية الجمع ما بين المدرستين الأولى والثانية. وبنلاقي في الهندوسية نتيجة تصور الإله على إنه كائن شخصي بيكون الخالق براهما، والحافظ فيشنو، والمدمر شيفا، وهنتكلم عنهم فيما بعد الثالوث الهندوسي. بعض العلماء يعتقدون أن الهندوسية في الأصل ديانة توحيدية تؤمن بالإله الواحد خالق السماوات والأرض، وفيما بعد انحرفت للوثنية وتعدد الآلهة، رغم أن الهندوسية ما زالت تقر بأن الآلهة كلها عبارة عن ظهورات مختلفة للإله الواحد براهما. ونعتقد كمسلمين أن الله عز وجل لم يترك أمة إلا وأرسل لها الأنبياء والرسل. قال تعالى في سورة النحل الآية رقم 36: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وفي الغالب ظهرت الوثنية وتعدد الآلهة في الهندوسية بسبب مظاهر الطبيعة المختلفة، حيث صور الهندوس لكل قوة طبيعية إله. الآلهة في الهندوسية، الإله الكوني الأعظم في الهندوسية هو براهما. براهما في الهندوسية هو الجميع، هو الحقيقة والضمير، هو اللانهائية أو الأزلية، هو المبدأ الأول. ففي البدء كان براهما، وهو الآلهة جميعها، بل هو يحتوي الإنسان نفسه، فالكل براهما، فكرة وحدة الوجود. التثليث أو الثالوث الهندوسي، بالرغم من عقيدة الإله الكوني الأعظم براهما، إلا أن الهندوسية تؤمن بوجود آلهة كثيرة، وهذه الآلهة جميعها عبارة عن ظهورات أو تصورات مختلفة للإله الأعظم براهما. نجد في الهندوسية ثالوث مميز مشهور جدا. يؤمن الهندوس أنهم 3 أشكال للإله الأزلي، وبيقسموا وظائفه. الأول براهما إله الخلق والإحياء، الثاني شيوا أو شيفا إله التبديل والدمار والهلاك، والثالث ويشنو أو فيشنو إله الحفظ والتدبير والرحمة. طبعا بسبب تأثرنا بالغرب فهنسيب غالبا النطق الشرقي وهنمسك في النطق الغربي. فالنطق الغربي هيكون براهما إله الخلق والإحياء، وبعدين شيفا إله التبديل والدمار والهلاك، وبعدين فيشنو إله الحفظ والتدبير والرحمة. الهندوس يعتقدون أنه لا يوجد أي فرق بين الآلهة ال3 في الحقيقة، فإن الإله الواحد يظهر ب3 أشكال بأعماله من خلق وحفظ وتبديل، ولكنهم في الحقيقة واحد. فمن يعبد أحد ال3 فكأنه عبدهم جميعا أو عبد الواحد الأعلى. طبعا كل دي أدلة على إن أكيد أصل الهندوسية كانت التوحيد. وهكذا يعتبر الآلهة براهما
وفيشنو وشيفا من أهم الآلهة المعبودة في الهندوسية، ويكون الآلهة الثلاثة معا ثالوثا إلهيا، حيث براهما يخلق وشيفا يدمر وفيشنو يحافظ على العالم. عقيدة الأفاتار أو الحلول والتجسد. كلمة أفاتار في اللغة السنسكريتية تعني النزول، وفي الاصطلاح الهندوسي تعني نزول الإله إلى الأرض في صورة معينة لسبب معين. وهناك أنواع مختلفة من الأفاتار تختلف حسب طريقة النزول وسبب النزول. وقد بلغ عدد الأفاتارات عند الهندوس 24. وقد ذهب بعض العلماء بأن عقيدة الأفاتار في الهندوسية أصلها الرسالة والنبوة كما في الأديان السماوية. طبعا احنا اتكلمنا قبل كده عن كريشنا وكتاب البهاجافاد جيتا، وقلنا ان كريشنا علم شخص معين أصول الهندوسية وهكذا. فكريشنا ده عند الهندوس أفاتار. أفاتار يعني ايه؟ يعني حلول أو تجسد للإله. فبالتالي هم بيعبدوا كريشنا ليه؟ لأنه ظهور من ظهورات الإله. طب الإله ده بينزل على الأرض ليه؟ لأسباب كثيرة مختلفة، أهمها عند الهندوس فكرة الخلاص من يد أعدائهم. طبعا التشابه مع المسيحية كبير جدا. الخلاص من يد أعدائهم يعني إيه؟ يعني الهنود بيبقوا مضطهدين وبينزل الأفاتار ده، الإله بينزل علشان يحارب معاهم ويدافع عنهم ويخلصهم من أعدائهم. أشهر الآلهة الهندوسية: الإله فيشنو يعبد في أشكال متعددة حسب حلوله أو تجسده. والأساطير الهندوسية تقول إنه بعد أن خلق براهما الخليقة سكن فيشنو السماء بجوار زوجته تكشمي. تكشمي دي إلهة الحظ السعيد والنعيم المؤقت، وهنتكلم عنها فيما بعد. ولشدة عناية فيشنو بالعالم ينزل فيشنو من وقت لآخر متجسدا أو حالا في شكل من الأشكال اللي هي فكرة الأفاتار. ويمكن أن يكون الحلول في إنسان، بل إن بعض رجال الدين والزهاد يعبدون على أساس إن الإله قد تجسد أو حل فيهم. يبقى فيشنو ده إله الخير، براهما إله الخلق. من أشهر آلهة الهندوس أيضا الإله شيفا. فبينما يظهر فيشنو في صورة الإله النافع الخير، يبدو شيفا في صورة الإله المدمر، وهو يظهر في أشكال مرعبة تحيط به أرواح شريرة ويرقص دائما رقص تدمير العالم. ننتقل للركن الثاني في العقائد الهندوسية: الكون. التصور الهندوسي للكون يحتوي أيضا على بعض التناقضات. فالأساطير الهندوسية تتكلم عن قصة خلق براهما للعالم، وفي الوقت نفسه نجد أن التعاليم الهندوسية تتكلم عن أزلية العالم، وتتكلم أيضا عن تصور وحدة الوجود، وهي العلاقة ما بين الإله والكون، وإنهم في الأصل شيء واحد. الهندوسية تؤمن بوجود عوالم كثيرة في هذا الكون، وإن هذا الكون يحتوي على عدد لا يحصى من المجرات المشابهة لمجرتنا. لكل مجرة مركز هو كرة أرضية يعيش على سطحها بشر يشقون طريقهم نحو الإله. كل كرة أرضية تطوقها بشكل دوائر عوالم علوية أرفع وألطف من الأرض، وعوالم سفلية أسفل وأحط. هذه العوالم تتردد إليها الأرواح بين كل تجسد وآخر بحسب ما تستحق كل روح حسب عملها في آخر تجسد. الهندوسية تؤمن أن هذا الكون يستعاد بشكل دائري، فالمنظومة الكونية تتقوض إلى ليل براهما لتعود كل الكائنات إلى حالة طاقة كامنة خالصة، ثم يبدأ الكون من جديد. فالكون ليس له بداية ولن تكون له نهاية، عملية دائرية مستمرة منذ الأزل وإلى الأبد. الهندوسية تؤمن أن الكون عالم أخلاقي ينال فيه كل إنسان ما يستحقه، ويخلق فيه كل إنسان بنفسه مستقبله الذي سيصير إليه. الهندوسية تؤمن أن الكون عالم وسط، يعني متوسط ومعتدل في كل شيء، ليس فقط لأنه معلق في الوسط بين الجنان في الأعلى ودرجات الجحيم في الأسفل، ولكن لأنه متساوي في نسب الخير والشر، اللذة والألم، المعرفة والجهل، وهكذا.
طيب، علاقة الإله بالكون. الهندوسية تؤكد أن عالم الطبيعة والمادة معتمد كليا في وجوده على الإله، ومع ذلك هناك تصوران للكون عند الفلاسفة الهندوس. التصور الأول هو الثنائية، والتصور الثاني هو اللاثنائية أو الوحدة. الثنائية معناها أن الكون موجود حقيقة مثل ما يوجد الإله حقيقة، وبالتالي فإن كل شيء في هذا الكون عبارة عن وجود حقيقي. اللاثنائية أو الوحدة معناها أن العالم الذي نعيش فيه ليس حقيقيا في ذاته، وإنما الوجود الإلهي هو الوجود الحقيقي الوحيد، وبالتالي الكون مجرد ظهور شكلي أو نوع من السحر أو الخداع أو ما شابه. يبقى تصور اللاثنائية هو عقيدة وحدة الوجود، وهذا اعتقاد أغلب الهندوس اليوم. والهندوس يعبدون الطبيعة ويتصورون ذات الإله في أي شيء من الكائنات الموجودة، لأن الإله والطبيعة شيء واحد مش اتنين. العالم لعبة الإله وله. الهندوس يعتقدون أن العالم ليلة الإله. كلمة ليلة بالسنسكريتية تعني اللعب واللهو والتسلية، أي أن العالم لعبة الإله ولهو وتسليته. من أمثلة هذا التصور في الهندوسية تماثيل الإلهة كالي. الإلهة كالي دي ترقص فوق إنسان منبطح في حالة سجود، وهي تمسك بيديها سيفا ورأسا مقطوعا. متخيل الرعب؟ غير برضو الآلهة التانية اللي دايما بيتم تصويرهم على إنهم بيعزفوا بيرقصوا وهكذا. هذه إشارة إلى عقيدة الهندوس إن الوجود ده عبارة عن لهو ولعب الإله عمال يلعب ويلهو في هذا العالم. ملخص التصور الهندوسي للعالم: لو سألنا الهندوس عن العالم الذي نعيش فيه لقالوا إنه ليس عالما واحدا بل عوالم كثيرة لا حصر لها. إنه عالم أخلاقي يعمل فيه قانون الكارما. إنه عالم وسط. إنه عالم مايا بالسنسكريتية يعني خداع. إنه مدرسة تعليم وصالة تدريب. إنه عالم ليلة أي لعب ولهو الإله. ننتقل للركن الثالث من عقائد الهندوسية: الروح. الهندوس يؤمنون بأن الأرواح كلها تفيض من الإله نفسه براهما، وأن هذه الأرواح محبوسة في هذا الكون، وأنها تريد في النهاية الخلاص من هذا الكون والاتحاد مرة أخرى مع الإله براهما الذي جاءت أصلا منه. الهندوسية تعتقد أن الأرواح كالفقاعات التي تنطلق من قاع الماء الذي يغلي في غلاية شاي، والتي تأخذ سبيلها صاعدة عبر الماء الذي هو الكون، إلى أن تنطلق من فوق سطحه حرة في الفضاء اللامحدود للإشراق والاستنارة الروحية، وهكذا تحصل على التحرر. رحلة الروح. الهندوسية تعتقد أن الأرواح تبدأ رحلتها في أبسط شكل من أشكال الحياة، وأن ارتباط الروح بالجسم الذي تسكنه لا يزيد على ارتباط الجسم بالألبسة التي يرتديها الإنسان. فعندما نكبر على بذلة أو نجد أن بيتنا أصبح ضيقا علينا، فإننا نغير لباسنا إلى لباس أكبر ونستبدل ببيتنا بيتا أوسع لكي تتاح لأجسامنا حرية أكبر. وكذلك تماما تفعل الأرواح. هذه العملية تسمى التناسخ أو هجرة الأرواح أو التقمص أو تجوال الروح. في السنسكريتية تسمى سامسارا، وتعني حرفيا معاناة أو مقاساة شديدة. في المستوى تحت الإنساني، يعني إيه تحت الإنساني؟ يعني لسه الروح ما وصلتش الجسم إنسان. في المستوى تحت الإنساني الانتقال يتم عبر مجموعة من الأجسام يزداد تعقيدها تدريجيا حتى تبلغ الجسم الإنساني. وخلي بالكم في ناس بيتكلموا عن النقطة دي وبيقولوا إن الهندوسية تعلم بعقيدة التطور، لأن الروح بتبدأ في أبسط أشكال الحياة
وتصعد تصعد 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 في أجسام أكثر تعقيدا بشكل ترتيبي لغاية ما تصل للإنسان اللي هو المفروض أعظم حاجة وأجل حاجة وأعقد حاجة. يبقى تاني في المستوى تحت الإنساني الانتقال يتم عبر مجموعة من الأجسام يزداد تعقيدها تدريجيا حتى تبلغ الجسم الإنساني. ونمو الروح في هذه المرحلة يكون أوتوماتيكيا أو آليا، ومع وصول ارتقاء الروح إلى الجسم الإنساني يتوقف هذا الصعود الأوتوماتيكي الذي يشبه صعود المصعد الآلي. يبقى خلي بالك كأن الروح بتكبر، وطول ما هي بتكبر بتاخد أجسام أكبر وأعقد، وده بيتم بشكل آلي كأنها نبتة في تربة وبتكبر لوحدها لغاية ما توصل الجسم الإنساني. طب إيه اللي بيحصل بقى أول ما بتاخد جسم إنساني؟ سكون الروح في الإنسان يعني أن الروح قد وصلت لمرتبة الوعي بالذات. في هذه المنزلة الرفيعة تأتي الحرية، أي الإرادة وحرية الاختيار، والمسؤولية والجهد، أي السعي والمحاولة. والآلية التي تربط بعض هذه المكتسبات الجديدة ببعض هي قانون الكارما. خلي بالك عشان تفهم الفكرة، الروح عايزة تفضل تصعد لغاية ما تتحرر خالص وتتوحد مرة أخرى بالإله براهما. عملية الصعود والارتقاء دي في البداية في المرحلة ما قبل الإنسان بيتم بشكل آلي أوتوماتيكي لغاية ما الروح توصل لمستوى الجسم البشري. أول ما الروح بتوصل لمستوى الجسم البشري بتكتسب الوعي بالذات، ولما بتكتسب الوعي بالذات بتكتسب معاها حرية الإرادة والمسؤولية الأخلاقية. ساعتها عملية الارتقاء بتتوقف، مش بتبقى آلية. وعملية الارتقاء بعد كده بتبقى معتمدة على اختيارات الإنسان وأفعاله، وده بيكون وفق قانون اسمه الكارما. ايه موضوع الكارما؟ الكارما أو قانون الجزاء. العبارة السنسكريتية كارما باهالا تعني قانون الجزاء، وعقيدة الكارما تعتبر من أشهر العقائد الهندوسية، وهي عقيدة متعلقة بعقيدة رحلة الروح في هذا الكون. فالروح تفيض من براهما وتدخل هذا الكون في أبسط شكل من أشكال الحياة، ثم ترتقي بين الأجساد وأشكال الحياة الأكثر تعقيدا بشكل آلي إلى أن تصل إلى درجة الجسم البشري أو الإنساني. وعندما تصل الروح لهذه الدرجة تكتسب حرية الإرادة والمسؤولية الأخلاقية. وهنا يجب التنبيه على أن الروح هي الأساس في الإنسان. فالروح بالنسبة للجسم الإنساني مثل الشخص الذي يرتدي ملابسه، فالجسم مجرد ملابس يمكن تغييرها والاستغناء عنها. أما الروح فهي بمثابة الشخص الإنساني نفسه. والهندوسية تؤمن بأن كل الأشياء الحية لها أرواح متساوية تختلف فقط من خلال قانون الكارما. طب إيه موضوع قانون الكارما؟ لسه مش فاهمين. قانون الكارما مرتبط بعقيدة تناسخ الأرواح. طب إيه عقيدة تناسخ الأرواح؟ الهندوسية تؤمن بأن الدنيا هي مكان الجزاء، والجزاء يتم عن طريق تناسخ الأرواح. فإذا لم يستوفي الإنسان جزاء أعماله في حياته يتحقق ذلك بتكرار ولادته على سبيل التناسخ. والتناسخ معناه رجوع الروح بعد خروجها من جسم إلى جسم آخر. الجسم الآخر ده بيتم تحديده على حسب أعماله، وتحديد الجسم على حسب الأعمال هو قانون الكارما. يبقى بالتالي لا يوجد حساب بعد الموت وإنما التناسخ. هذه العقيدة مبنية على عقيدة وحدة الوجود في الهندوسية، وهي أن الإله والروح ومادة الخلق كلها أزلية وكلها هي الإله. وهكذا ترجع روح الرجل الصالح بعد موته في جسم أعلى منه رتبة حتى ترتقي إلى الإله براهما وتمتزج به. وهذا هو الخلاص أو التحرر حسب الهندوسية.
أما روح الرجل الفاسق فترجع إلى جسم أردأ منه حتى تصل إلى الحيوانات الخبيثة. وده كله زي ما قلنا وفق قانون الكارما. والهندوسية تعلم أن الذي يولد سفيها أو أخرس أو أعمى أو أصم أو مصابا بأعضائه أو بغير ذلك من العاهات والأمراض إنما يكون نتيجة سوء عمله السابق وفق قانون الكارما. يعني إنسان مولود بعاهة معينة هذا عقاب له وفق قانون الكارما حسب الهندوسية. لك أن تتخيل أخي الكريم نتيجة مثل هذه العقيدة على المجتمع الهندي. يبقى بالتالي الهندوسية بتقول إن أي حد بيعاني في هذه الدنيا ده بسبب الكارما، ده هو حصل له تناسخ أرواح فاتولد من جديد في هذه الظروف الوحشة عقابا له. وبالتالي التكافل الاجتماعي يكاد يكون غير موجود في الهند. أنا إزاي هساعد واحد بيعاني وأنا مؤمن إن معاناته نتيجة قانون الكارما وإن ده عقاب له. وهكذا وسعت الهندوسية مفهوم العلية الكون الشامل، فكرة الكوز أند إفكت، لتجعله يشمل أيضا الحياة الروحية والأخلاقية للإنسان. فإن كل عمل يوجهه الفرد للعالم الخارجي له انعكاسه المقابل والمساوي له على ذات الإنسان ونفسه. وكل فكرة أو عمل يقوم به الإنسان بمثابة ضربة أزميل على تمثال مصيره. وعقيدة الكارما في الهندوسية تلزم الهندوسي بمسؤولية شخصية كاملة، فإن كل إنسان مسؤول تماما وبشكل كلي عن حالته الحاضرة ووضعه الحالي، كما إن مستقبله سيكون على أساس أفعاله الحالية. والهندوس ما بيؤمنوش إن الكارما نوع من الجبرية، بالعكس الكارما تنص على إن كل قرار ستكون له نتائجه الحتمية. القرارات دي بيتخذها الإنسان بحرية مطلقة، يتم اتخاذها باختيار وحرية كاملين. يبقى بالتالي المفروض نكون فهمنا لغاية دلوقتي العلاقة ما بين الإله والكون المحكوم بقانون الكارما ورحلة الروح من الإله عبر الكون وإنها عايزة ترجع مرة أخرى للإله. ننتقل للكلام عن الإنسان في الهندوسية. يجب التنبيه مرة أخرى على أن الهندوسية تهتم بالروح أكثر من الجسم البشري نفسه. وعندما تتكلم الهندوسية عن الإنسان فإنها تقصد في الأساس المرحلة التي فيها يسكن الروح في جسم بشري. وبسبب هذا الاهتمام البالغ بالروح في الأساس نما بشكل واسع إحساس نفسي في الغرب بوجود عظمة روحية في الهند. وقد علقت على هذا سابقا ووضحت أن هذا بسبب المادية الشديدة التي يعيشها الإنسان الغربي. ما الذي نريده؟ الهندوسية لها فلسفة خاصة فيما يتعلق بطبيعة حياة الإنسان على الأرض والصراعات التي يخوضها الإنسان أثناء حياته. الهندوسية تقول للإنسان بإمكانك أن تحصل على ما تريد، وبالتالي يجب على الإنسان أن يجيب على السؤال ما الذي نريده في هذه الحياة الدنيا. البحث عن المنتهى والبحث عن الخلاص والبحث عن التحرر. الهندوسية تضع فلسفة معينة لكيفية إدارة حياة الإنسان بناء على فهم الهندوسية لرغبات النفس البشرية. الهندوسية تقول إن أول ما يرغب فيه الإنسان هو اللذة المتعة. والهندوسية لا تتخذ موقف التقبيح والتوبيخ من الإنسان الذي يجعل المتعة واللذة هدفه النهائي في الحياة، ولكن الهندوسية تقول إذا كانت اللذة هي ما تريد فلا تكبح هذه الرغبة، بل اشبعها بأغنى وأجمل ما يمكن. تقول الهندوسية ذلك وتنتظر الزمن الذي يدرك فيه الإنسان أن اللذة في الحقيقة ليست كل ما يرغب فيه الإنسان. هذا الزمن حسب الهندوسية سيأتي لا محالة، ولكن ليس من الضروري أن يكون ذلك في حياته الحالية. يعني إيه الكلام ده باختصار؟ يعني
الهندوسية بتقول للناس اعملوا اللي انتوا عايزينه وخلوا اعمالكم تربيكم لغاية ما تعرفوا الحق فين. وده طبعا زي ما بنقول مش ضروري في حياته الحالية، لان قانون الكارما بيحكم الكون، والمفروض حسب الهندوسية ان البحث عن اللذة كمنتهى مش هو الحق، فهو هيتعلم ده عن طريق الكارما. لما يتعلم ده عن طريق الكارما هيتربى ويوجه نفسه لحاجة تانية. طبعا ده منهج في غاية العجب. بدل ما الدين يعلمني من البداية ويرشدني، لا، الهندوسية بتقول اختبر ده بنفسك، اتعلم ده بالطريقة الصعبة. في الطريقة السهلة ان انا ارشدك ابتداء وانت يكون عندك الوعي والذكاء ان انت تتبع ارشادي، دي الطريقة السهلة. الطريقة الصعبة ان انت تاخد على دماغك وقانون الكارما يربيك. طبعا الهندوسية بتقول ان اللذة والمتعة ليست المنتهى، مش علشان اللذة بذاتها شيء فاسد او شرير، بل بسبب ان المتعة واللذة مضعفة وموهنة للإنسان وأضيق وأتفه من أن تشبع طبيعته الكلية، لأن اللذة والمتعة بطبيعتها شيء خاص أو ذاتي أو فردي. إذن الهندوسية تترك الإنسان ليتعلم من تجاربه، فبعد أن ينتهي الإنسان من الانغماس في اللذة ينتقل اهتمامه عادة إلى الهدف الكبير الثاني اللي هو النجاح الدنيوي بمظاهره الثلاثة: الثروة، الشهرة أو الجاه، السلطة أو الرياسة. الهندوسية تقر أن النجاح الدنيوي يحقق للإنسان شعورا بالرضا والإشباع لمدة أطول، لأن النجاح الدنيوي إنجاز اجتماعي متشابك بشكل كبير مع حياة الآخرين، ولكنها أيضا ليست كافية لإشباع الإنسان بشكل مطلق. بعد أن يكتفي الإنسان من النجاح الدنيوي توجهه الهندوسية لطريق الزهد والحياة المكرسة للخدمة. الزهد الديني في الهندوسية أشبه بعمل الرياضي الذي يمتنع أثناء تمارينه الرياضية واستعداده للمباراة عن كل انغماس في الملذات الجسدية. والهندوسية تميز بين العمر الزمني والعمر النفسي أو الروحي. على سبيل المثال شخصان كلاهما يبلغ من العمر 46 سنة، فمن الناحية الزمنية عمرهم واحد، لكن من الناحية النفسية قد يكون أحدهما لا يزال طفلا في حين صار الآخر رجلا راشدا ناضجا. فالهندوسية تقبل هذا التمييز وتوسعه ليعطي الامتدادات المضافة للحياة من خلال تناسخ الأرواح. يعني باختصار زي ما قلنا الزمن مش خطي، الزمن دائري، فأنا عمال اكتسب خبرات لأني ما عشتش حياة واحدة. روحي في الحقيقة بحسب الهندوسية عاشت حيوات كثيرة في أجسام كثيرة مختلفة. من خلال هذه الحيوات الكثيرة عن طريق تناسخ الأرواح الروح بتكتسب خبرة، فأعمار الناس مختلفة بحسب خبرتها الروحية والنفسية. الهندوسية بقى بتقول إن يجب على الروح أن تتحرر من دائرة التناسخ. إزاي ممكن يحصل التحرر؟ نرجع مرة أخرى لهذا السؤال الجوهري الوجودي: ما الذي يريده الإنسان في هذه الحياة الدنيا؟ الهندوسية تقول إن الإنسان يريد 3 أشياء رئيسية. الإنسان يريد الوجود والعلم والسعادة. والهندوسية بتقول إن الإنسان لا يريد هذه الأمور ال3 فحسب، بل هو يريدها بدرجتها اللامحدودة: وجود لا متناهي، علم لا متناهي، سعادة لا متناهية. الهندوسية تقول إن ما يرغب به الإنسان حقيقة هو التحرر، أي التحرر الكامل من القيود والحدود التي لا تحصى والتي تكبل وجوده الحالي. يعني باختصار علشان الإنسان يحصل على الوجود اللامتناهي والعلم اللامتناهي والسعادة اللامتناهية لازم يتحرر. طب إزاي يتحرر؟ الهندوسية كما قلنا تعلم بأن الإنسان ليس جسما فقط، فهناك داخل الإنسان وجود لا يعرف الموت ولا ينفذ أبدا،
وجود ليس له حدود، المركز المطلق اللامتناهي لكل حياة، النفس المخفية أو آتمان. يبقى الهندوسية بتقول إن الإنسان مركزه الروحي حاجة اسمها آتمان، وآتمان دي جزء من براهمان أو براهما الإله. خلي بالك ساعات بيقولوا آتما أو آتمان، براهما أو براهمان. يبقى الروح الإنسانية في أعماقها حاجة اسمها آتما، والآتما دي جاية من براهما. روح الإنسان تسمى آتما، وهي روح مصغرة للروح العالمية التي هي روح براهما. وزي ما قلنا التحرر بيكون عن طريق ان الآتما تتخلص من دائرة التناسخ وتتوحد مع براهما. كيف يحدث التحرر؟ الهندوسية بتقول ان اليوجا طريق التحرر. خلي بالك دي نقطة في غاية الأهمية. اليوجا نوع من أنواع الممارسة الدينية الهندوسية. طبعا بعض الناس بيقولوا أصل اليوجا فيها جانب رياضي، أصل اليوجا فيها جانب نفسي. اليوجا ممارسة دينية هندوسية. اليوجا حسب الهندوسية طريق تحرر الآتما من دائرة التناسخ حتى تتوحد مع براهما. الهندوسية تريد أن تحرر الإنسان وتخلصه من كل نقص ليحصل على وجود وعلم وسعادة غير محدودة. هذا يحدث بنجاة وخلاص الروح من تكرار المولد أو التناسخ. لما الروح بتتخلص من التناسخ تستطيع الامتزاج بالروح الإلهية اللي هي روح براهما. تنضوي جميع اتجاهات الهندوسية المتعلقة بخلاص أو تحرر الروح من دائرة التناسخ وتفعيل وتحقيق الطبيعة الكاملة للإنسان تحت عنوان واحد، وهو يوجا. اليوجا يبقى التحرر والخلاص عن طريق اليوجا. كلمة يوجا مشتقة من أصل أو مصدر هو نفس المصدر الإنجليزي لفعل to yoke، وهو فعل يتضمن دلالتين. الأولى تعني وحد، والثانية وضع تحت نظام خاص أو تمرين. وبالتالي تعريف اليوجا منهج أو طريقة تمرين تهدف لسوق الإنسان نحو التكامل أو الدمج والاتحاد. يعني نقدر نقول باختصار إن اليوجا في الهندوسية معناها تمارين أو نظام معين يهدف إلى توحيد الإنسان مرة أخرى مع الإله عشان يحصل على التحرر. هناك أنواع مختلفة من اليوجا أو اليوجات. بعض أنواع اليوجا هدفها تقوية الجسم في المقام الأول، وتعتبر بمثابة تمهيد لليوجا الروحية. واليوجا الروحية هدفها الإشراق والتنور الباطني، وتهدف إلى تحقيق اتحاد روح الإنسان اللي هي الآتما مع براهما. يبقى السؤال اللي الهندوسية المفروض بتشرحه: كيف نصل لبراهما ونبقى متصلين به؟ كيف نصبح مندمجين ببراهما ونحيا به وفيه؟ لاحظ ان المصطلحات دي قريبة جدا من مصطلحات مسيحية عن الله. الهندوسية تضع عدة طرق مختلفة إلى براهما تبعا لوجود أنماط مختلفة من البشر، والهندوسية تقول بوجود 4 أنماط من البشر. يعني باختصار كل نمط له طريقة. الأنماط 4 من البشر: عقلانيون، عاطفيون، عمليون، تجريبيون. كل نمط إنساني له يوجا خاصة بها، لكن 4 أنواع من اليوجا كلها بتبدأ ببعض التمهيدات الأخلاقية الضرورية، مثل ضرورة أن يعود الطالب نفسه على العادات الحسنة الصحيحة وممارسات مثل عدم الإيذاء، الصدق، عدم السرقة، ضبط النفس، النقاء، القناعة، والانضباط الذاتي، وهكذا. أول نوع من أنواع اليوجا جنانا يوجا، الطريق إلى براهما عبر المعرفة.
هذا النوع للذين يتمتعون باستعداد عقلي وقدرة ذهنية قوية، وهو نوع مناسب للأشخاص الفلسفيين بطبيعتهم، والذين إذا اقتنعوا عقليا بشيء كان لهذه القناعة أكبر أثر على الحياة. النوع الثاني من اليوجا باهاكتي يوجا، الطريق إلى برهما عبر الحب، وهي أكثر اليوجات الأربعة شعبية. وهذه الطريقة تعلم أنه يجب أن نحب برهما حبا جما، نحب وحده ولا نحب شيئا غيره إلا لأجله، ونحبه لذاته لا لغرض آخر أو هدف أبعد، حتى ولا انطلاقا من الرغبة في الخلاص والتحرر، بل نحبه للحب فقط. النوع الثالث من اليوجا كارما يوجا، أو الطريق إلى برهما عبر العمل. هذا النوع من اليوجا مبني على عقيدة الكارما، وهي أن لكل عمل ينجزه الإنسان في الخارج انعكاس يتناسب معه في باطن الفاعل، بمعنى أن الكارما متعلقة بالنية القلبية للإنسان. هذا النوع من اليوجا يعلم بوجوب أن يتخلى الإنسان عن كل مطالبة بحق أعماله، بما في ذلك حق النجاح. فالإنسان الذي يؤدي وظيفته التي يمليها عليه واجبه غير مبالي بثمرة العمل هو اليوجي الحقيقي. ثالث نوع من اليوجا راجا يوجا، الطريق إلى برهما عبر الرياضة النفسية، ودي بيسموها اليوجا الملكية. هذا النوع من اليوجا يعتمد على التجارب النفسية أو الروحية، وهذه التجارب الروحية مبنية على فرضية هندوسية حول طبيعة الإنسان. هذه الفرضية الهندوسية تقول إن الإنسان كائن ذو طبقات. الطبقة الأولى جسم الإنسان الخارجي، الطبقة الثانية القسم من عقله وتجربته التي يعيها، يعني الشخصية المدركة اللي بيحس الإنسان بواسطتها، والطبقة الثالثة حقل ما وراء الوعي. هذا النوع من اليوجا يهدف إلى توجيه الطاقة النفسية للإنسان نحو الجزء الأعمق من وجوده والقسم الأعظم له، وتفعيل تلك القارة الضائعة غير المكتشفة لذاته الحقيقية. في الآخر الهندوسية بتقول إن كل الطرق تؤدي إلى برهما. فبالرغم من أن الهندوسية وضعت طرق مختلفة للخلاص، إلا أن الهندوسية تؤمن بأن الأديان الكبرى المتنوعة عبارة عن بدائل وطرق متساوية نحو برهما، وأن الأديان المتنوعة ليست إلا لغات مختلفة كلم الإله بها قلب الإنسان، وأن الحقيقة واحدة وإن سماها الحكماء بأسماء مختلفة. وهذا يشبه عقيدة مسيحية يؤمن بها أتباع الكنيسة الكاثوليكية تسمى عقيدة خلاص غير المؤمنين، بمعنى أن غير المؤمنين بالمسيحية سيحصلون أيضا على الخلاص المسيحي. ولا شك أن هذه العقيدة من أبطل الباطل، وتعتبر أساس لما يعرف اليوم بوحدة الأديان. كيف يجب أن نعيش؟ تدعو الهندوسية إلى الزهد والرهبانية وترك الشهوات ومحاربة الملذات. والهندوسية تعلم أن هناك 4 أمور رئيسية في الحياة يجب على الإنسان أن يتعلم كيفية إدارتها بشكل صحيح حتى يحقق السعادة. هذه الأمور ال4 هي دهارما، أي النظام والمسؤولية تجاه نفسه وأسرته ومجتمعه، أراتها أي المال والثروة، كاما أي الرغبات الجنسية، موكشا النجاة والسعادة. لتحقيق هذه المقاصد قامت الهندوسية بتقسيم حياة الإنسان ل4 مراحل: مرحلة التربية والتعليم والتأديب، مرحلة الزواج والعمل، مرحلة التبتل والعزلة، ومرحلة الانقطاع الكامل. المرحلة الأولى تكون عادة في سن تتراوح ما بين 8 سنوات ل 12 سنة، وتمتد هذه المرحلة لمدة 12 سنة تالية يعيش فيها التلميذ عادة في بيت أستاذه، والتلميذ بيخدم أستاذه في مقابل التعليم الذي يتلقاه. والمسؤولية الأولى في هذه المرحلة هي التعلم. المرحلة الثانية تبدأ بالزواج، وهي مرحلة رب الأسرة، ويتم توجيه طاقة الإنسان إلى أسرته ومهنته
والمجتمع الذي ينتمي إليه. المرحلة اللي بعد كده مرحلة العزلة، تأتي بعد مجيء أول حفيد للإنسان، وهي عبارة عن الانسحاب من الواجبات الاجتماعية حتى يستطيع الإنسان اكتشاف من هو وما هي حقيقة الحياة وما هو سر الأنا. المرحلة الأخيرة هي مرحلة الانقطاع والسكن في الغابة، قد يشمل الرجل مع زوجته حين ترغب الزوجة بالعزلة والرحيل مع زوجها إلى الغابة، أو يشمل الزوج فقط عندما يرحل وحده. والمفروض إن الرجل لو هيرحل لوحده إنه يؤمن ضروريات زوجته. وهكذا يعيش الإنسان عالم الوحدة والانفراد في الغابة إلى الموت. النظام الطبقي الهندوسي، هذه العقيدة الهندوسية مستقبحة حتى من قبل بعض الهندوس أنفسهم، وهي عقيدة تقول إن البشر ليسوا سواء في النشأة والتكوين أو الوظائف والأعمال أو الحقوق والواجبات، وإن الإله نفسه هو من قسم البشر عندما خلقهم من أعضائه المختلفة. فالهندوسية تؤمن بأن الإله الخالق خلق الطبقات الأربع من مختلف أعضائه. الطبقة الأولى براهمنا من وجهه، الطبقة الثانية كاشتريا من سواعده، الطبقة الثالثة وشيا من أفخاذه، والطبقة الأخيرة شودرا من أرجله. لا شك أن واقعة هجرة أمواج من الشعوب الآرية في الألف الثاني قبل الميلاد إلى الهند، حاملة معها لغتها وثقافتها المختلفة وملامح جسمية مختلفة، تعتبر ذات دور وأثر مركزي في تكوين هذه العقيدة، وتمثل الطبقات في الفكر الهندوسي جزء من القانون الكوني الأزلي. هذا النظام الطبقي هو الذي يحرم التزاوج والتناول المشترك للطعام بين أفراد الطبقات المختلفة. والهندوسية تقول بأن نظام الطبقات نظام وراثي، فالإنسان مهما عمل يبقى في الطبقة التي ولد فيها. طب هو ليه اتولد في هذه الطبقة؟ بسبب قانون الكارما. والنقطة دي في غاية الأهمية، بمعنى إن أنت لو اتولدت من طبقة الشودرا، طبقة الخدم، هتعيش وتموت خدام، ولا يجوز لك أن تتمرد على الطبقة بتاعتك. يعني ما ينفعش تحاول إن أنت تغتني فترتقي في المراتب، ما ينفعش. أنت تعيش حياتك كخدام مخلص على أمل إن لما يحصل تناسخ أرواح بعد الموت تلاقي نفسك اتولدت في طبقة أعلى. الطبقة الأولى طبقة البراهمنا، هي أعلى الطبقات، وهم رجال الدين والكهنة والرهبان. عملهم هو تعلم الكتب الدينية وتعليمها وإقامة الشعائر الدينية وقبول الصدقات. البراهمنا ليهم حق التشريع والحكم في قضايا الناس وتنفيذ هذه الأحكام، ويتمتعون بامتيازات ويمنحون رخصا وأموال كثيرة. وجسم البرهمي مقدس عند الهندوس، لا يجوز إيذاؤه بأي طريقة من الطرق. الطبقة الثانية هي الكاشترية، وهم المحاربون والمديرون والأغنياء والأشراف. الطبقة الثالثة هي الوشيا، وهم الزراع والتجار والرعاة وأصحاب المال والثروة. والطبقة الرابعة والأخيرة هي الشودرا، وهم أدنى طبقات المجتمع، خدمة الطبقات العليا بإخلاص وطيب خاطر. والشودري يولد عبدا ويموت عبدا، ليست لحياته قيمة ولا ثمن، ولا يتزوج من طبقات أعلى منه. ننتقل للكلام عن العبادات في الهندوسية. الهندوسية مليئة بأنواع وأشكال مختلفة من العبادات، يمكن تقسيمها إلى الأقسام التالية: السجود أمام الأصنام، الثناء على الأرواح، تقديم القرابين، تعظيم المعلمين، والتضحية العامة أو الأضحيات. الهندوسية فيها حاجة اسمها اليجنات الخمسة، والإنسان الهندوسي واجب عليه أنه يقوم بهذه العبادات والطقوس والشعائر التي تعرف بيجنة أو اليجنات الخمسة. اليجنات الخمسة دول: أولا براهما يجنة، قراءة الكتب الدينية لتقوم الأسرة على قواعد الدين. ديوا يجنة، عبادة النار. باتر يجنة، تقديم القرابين إلى الآلهة. نار يجنة، إكرام الضيوف. بهوتا يجنة، مساعدة المحتاجين.
يجب الإشارة إلى أن نظام الأضحيات في الهندوسية تعتبر من أهم أسباب ظهور الجينية والبوذية كاعتراض شديد على نظام الأضحيات في الهندوسية، فقد رفضتا هذا الفهم العام للدين الذي تسود الكهنوتية الطقسية. فإن الجينية والبوذية يعلمان أن الهدف الأساسي للإنسان هو تحقيق ذاته وما يمكن أن يكون عليه، وأن الفعل الصحيح لتحقيق هذا الهدف ليس من خلال أداء الأضحيات، ولكن من خلال التهذيب الذاتي وضبط النفس أو التحكم في الذات. الصلاة عند الهندوس على نوعين: النوع الأول إشعال النار في مكان معين وقراءة أناشيد خاصة، والنوع الثاني التسبيح والتمجيد للآلهة وتقديم القرابين لهم. الهندوسية مشهورة أيضا بعبادة الحيوانات، وأعظم الحيوانات قداسة هي البقرة، وتسمى جوماتا أي البقرة الأم، ويعتقدون أنها صورة للإلهة لكشمي أو تكشمي أيا كان، تقريبا اسمها لكشمي، ودي إلهة الحظ الحسن. كذلك نجد في الهندوسية عبادة الظواهر الكونية مثل النار والماء والهواء والشمس والقمر، وكذلك عبادة بعض الأشجار والنباتات، وطبعا عبادة الأصنام. وأكثر الأصنام في الهندوسية عارية من اللباس، دلالة على التقشف والتخلص من أي شيء دنيوي. الهندوسية تعلم أيضا الصيام، وهو الإمساك عن الطعام والشراب كليا أو جزئيا في أوقات محددة، أو الامتناع عن الطعام دون الماء واللبن بقدر الحاجة، أو الأكل في الظهيرة فقط، أو الأكل بعد غروب الشمس مرة واحدة فقط. يعني عندهم أنواع كثيرة جدا مختلفة من الصيام، ويشمل الصيام الابتعاد عن النوم والكلام ما عدا تلاوة الكتب المقدسة. مراجع إضافية لدراسة الديانة الهندوسية. أخيرا المحاضرة خلصت، ودي آخر حاجة في المحاضرة. طبعا هناك تفاصيل أخرى كثيرة جدا متعلقة بالديانة الهندوسية، خصوصا فيما يتعلق بالطقوس والعبادات وكذلك الاحتفالات والأعياد. ومع ذلك أعتقد أن المحاضرة غطت أهم ما يجب على الدارس معرفته عن الديانة الهندوسية. ولمن أراد المزيد من المعلومات أنصح بمراجعة المؤلفات التالية: كتاب حضارات الهند لجوستاف لوبون، كتاب فصول في أديان الهند لمحمد ضياء الرحمن الأعظمي، كتاب دراسات في اليهودية والمسيحية وأديان الهند لمحمد ضياء الرحمن الأعظمي، كتاب معتقدات أسيوية لكامل سعفان، وكتاب تاريخ الإسلام في الهند لعبد المنعم النمر، وأخيرا كتاب أديان الهند الكبرى لأحمد شلبي. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.